يما فديت. Okay. راح مثل ما تشوفون دا امسكر الرموش. ليش؟ لان اني مثل ما تشوفون اساسا اني لنفسي اليوم شلت كل الرموش ونونايتي. شلون؟ نونايتي لان الرموش هسه بعد مثل ما تشوفون اكو اماكن فارغه، فما عندنا حل ثاني الا المسكره. اشوفك انا بحب هيك، انت هسه تريدين يعني ازيد اشياء؟ لا. انا احس انه هيك 100% wow، وبس الشفايف. ثواني، هاي اشياء. لا تخافين، حشيله. Okay. تعال هنا شوي. احس المفروض يعني، بس انا ما احب concealer. نظفناه. Okay، شوفي، اها، فوق فوق. هيك تعدلنا لهذا. Okay، شنو eyeliner؟ Eyeliner ارسم لك. اسوي هيك. خلاص حبايبي، وهيك بعدين لو اكو تعديل بعدين تشوفون بال final look. ثواني هنا، هسه بعد نسد البيت على مود نجهز بسرعة ونطلع. يلا حلو، wow. شوف شوية بعد هنا. الله الله، يلا okay، خل اضبط الاضاءة يشوفون. Wow حبايبي، يا الميك اب. ايش رايكم؟ انت عن نفسك حبيتي؟ حلو، يجنن، 10 من 10. صدق؟ الله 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 الله، شو هاي الجمال! يلا بلو بعد تقول لك I love you. Okay، يلا حبايبي نسد البيت على مود شنو؟ نجهز بسرعة. Wow، وان شاء الله يوم ثاني حنسوي لكم فعالية انه نونايتي تسوي لي make up. Wow، هاي الميك اب انا مسويها لنفسي. ايوه، وشو بعد؟ Bye. و.